ايش بتسوي يا حبيبي هان؟ بدور على أواعي العيد. أواعي العيد؟ وينهم؟ لا بدور عليهم. وين بتدور عليهم؟ ساعة الأواعي المحرقات. محروقات؟ من ايش انحرقوا؟ من اليهود. كيف حرقوهم اليهود؟ الصاروخ. قصفوا البيت في الصاروخ؟ طب انت مبسوط ولا زعلان؟ زعلان. ليش زعلان؟ عشان كسروا البيت. قصفوا البيت؟ اه. ايش اسمك يا عمو؟ ايش اسمك؟ اختك زعلانة؟ اه. ايش اسمك انت؟ كرم. يعني انت زعلان هالقيت؟ اه. من وين مطلعهم؟ من الدار. يعني هدول ضلهم هيك مناح؟ انت كنت جوا الدار؟ لا. وين كنت انت؟ مين هان القصف؟ طب ليش بتعيط؟ مش مشكلة بتعوض. بعين الله. يعني هاي دموع حقيقية يا جماعة.